الله للذين يعيبون علي، أن أدعو للمسلمين في بقاع الأرض في ليلي ونهاري، أن أقترب إلى الناس بحسن الخلق أثقل ما يوضع في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، أن أضبط جوارحي وفق منهج الله سبحانه وتعالى. عندئذ سوف تهب السعادة علي. أما أن تظنوا أن السعادة في حل مشكلة صغيرة، لا لا، حل مشكلة المرض الذي عند البنت أو عند الولد بشفائه، لا، أنت انظر إلى السعادة التي دخلت برزق حول مئات الناس من مرض ابنتك أو ولدك. الطبيب الذي وقع الكشف، والصيدلي الذي جاء بالدواء، مركز الأبحاث اللي عمل، ومصانع التغليف التي عملت، ووسائل النقل التي نقلت، والعلوم والمؤتمرات التي تحدث، كل هذا نتيجة مرض ولدك أو مرض ابنتك. أنت تنظر تحت قدميك ولا تنظر إلى كيف يرزق رب العباد سبحانه وتعالى هذا الكون ويوفق الناس بعضهم لبعض. سبحان الله العظيم. العبد منا لا ينظر إلى مشكلته أنها هي التي تسد عين الشمس، ولكن يدعو دائما أن يكون عنصرا فاعلا في هذا المجتمع. أحبتي في الله، يعني لو أن الوقت متأخر ولكن المحاضرة طويلة، ولعل كيمياء السعادة هذه تصلح لأن تكون برنامجا إن شاء الله نعرضه عليكم قريبا في أحد الفضائيات بإذن الله عن كيمياء السعادة، لأن الناس يبحثون في العالم عن السعادة. ولعل من الطرائف العجيبة التي حدثت لي، مرة كنت على متن طائرة طويلة ورحلة طويلة، وكان أحد الجالسين بجواري يعني في حوار بسيط علمت أنه ملحد، يعني لا يؤمن. فالمهم يعني تلاعبت بنا الطائرة فوق المحيط يعني بطريقة غير طبيعية، المطبات، فالناس ارتبكت وجلست المضيفات وخلاص الكل يعني لمدة طويلة 45 دقيقة. فدعوت الله سبحانه وتعالى بإخلاصني، قلت يا ربي أنا رايح رحلة في سبيلك وفي سبيل نشر دعوتك، يا ربي أريتنا قدرتك، اللهم أرنا رحمتك. وأفاجأ من فضل الله عليه أن تسكن الريح وأن تهدأ المطبات، إذا بالرجل بجواري: هل أنت رأيت شفتيك تتكلم؟ قلت نعم، أرانا رب العباد قدرته، فطلبت منه أن يرينا رحمته، والله بين قادر ورحيم، فرحمنا بأن أسكن الريح، لأن الريح بيده، هو من الذي طير هذه الطيرة إلا بقدره، ومن الذي أسكن الريح إلا بقدره، ومن الذي حرك الريح إلا بقدرته. فمن فضل الله سبحانه وتعالى ما هبطنا أرض المطار إلا وقد دخل في الإسلام بفضل الله سبحانه وتعالى. يقول ربنا: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. لا تجد ألفا بعد الباء، وإنما لغتنا العربية إذا كتبناها هي باسم الله الرحمن الرحيم. الألف غير موجودة. أين وجدت؟ وجدت في أول آية نزلت على حبيبنا صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. هنا في ألف فصلت بين الباء والسين. اقرأ باسم ربك، فسبح باسم ربك العظيم. هنا ألف بين الباء والسين. أما البسملة التي نبدأ بها قراءتنا في الصلاة ليست هناك ألف. لفظ الألوهية يأتي بعد بسملة بدون ألف، ولفظ الربوبية يأتي بعد ألف تفصل بين الباء والسين، فتتوقف مشدوها مذهولا أمام اللفظ القرآني. لماذا؟ لأن الألوهية تعبد. أله الفصيل بأمه، أي التصق صغير أو الجمل بأمه ليرضع منها. تأله فلان أو وله فلان بفلان، أي عشقه وأحبه. فالألوهية عشق من المخلوق للخالق من صورها. ولم توجد الألف بين الباء والسين، لأنك عندما تدعو رب العباد عز وجل ليس هناك بينك وبين الله حاجز، وليس بينك وبين الله فاصل، إنما المسافة بين السماء والأرض دعوة مستجابة. وأفضل ما يريد أن يسمعه منك الله عز وجل: يا رب، يقول: لبيك يا عبدي. إن كنت طائعا وقلت يا رب قال: لبيك يا عبدي. وإن كنت عاصيا وقلت يا رب قال: لبيك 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 يا عبدي.
فيش فاصل بين الباء والسين، لأن العلاقة بينك وبين الله ليس فيها فواصل. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. يسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. يستفتونك قل. كل الأسئلة يجاب عنها بقل إلا سؤالا واحدا: يا رسول الله، أقريب ربنا فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ هو قريب نكلمه بصوت منخفض أم بعيد نجأر في الصوت؟ إذا برب العباد يقول: وإذا سألك عبادي عني. هل هناك قل؟ فإني قريب من غير قل. مفيش فاصل، مفيش مسافة، مفيش حاجز بينك وبين رب العباد. لو ذهبت أنا إلى مدراء المصالح بعد الساعة 4 عصرا يقول: والله يا شيخ ايه اللي انت جاي؟ تعال الصباح، احنا خلاص اغلقنا الابواب. طب ده انا رايح المكان خلاص غلق الباب. الا انك اذا دعوت رب العباد الساعة 1 صباحا، 2 صباحا، قبل الفجر بسويعات، بعد الفجر، بالظهر، في العصر، هل تقول لك الملائكة والله انتظر لأن المناوبة والمداومة بين فريق وفريق من موظفي الملائكة سوف نغير الدورية حتى نتلقى طلبك؟ أم أنك تطلب في أي وقت وفي كل حين: يا من لا تغلطه كثرة المسائل أو كثرة الألسن ولا تعجزه كثرة المسائل. سبحانه وتعالى. انظر إلى الطائفين حول الحرم، هذا يتكلم الأردو، هذا يتكلم السواحلية، هذا يتكلم الفرنسية، هذا يدعو بالعربية، هذا يدعو بالإنجليزية، هذا يدعو بالأسبانية، هذا يتكلم بالألمانية، ورب العباد يعطي كل واحد منهم سؤاله: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد وسأل كل واحد منكم مسألته فأعطيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد شرا فلا يلومن إلا نفسه. فالبسملة ليس هناك ألف بين الباء والسين. أما اقرأ باسم ربك هناك ألف، فسبح باسم ربك هنا ربوبية. الربوبية هي التربية. التربية تحتاج إلى وقت، تحتاج إلى زمن. فاقرأ باسم ربك هناك فاصل بين الباء وبين السين بالألف، لأن التربية تحتاج منا إلى الصبر، تحتاج إلى مصابرة، وأنت تنظر ترى حلم الحليم سبحانه وتعالى على هؤلاء. لو أعطيت لنا مقاليد الدنيا ومقاليد الأكسجين الجوي وقيل لك أعطيه من شئت واحبسه عن من شئت، سوف نستيقظ صباحا نجد 6 مليارات ونصف قد ماتوا من قلة الأكسجين الذي حبسته. لكن من كرم الله يطلق الأكسجين للمؤمن وللكافر، وسبحان الله العظيم. ولذلك لا تتعجب من صنع الخلق معك، ولكن تعجب من صنع الخلق مع الخالق. قال الكريم: يا رب أمسك عني ألسنة الناس. قال: يا كريمي أعطيك ما لم أعطه لنفسي؟ الناس الله يرزقهم ويعطيهم ورغم ذلك ينكرونه. عدد الموحدين في العالم لا يتجاوز 2 مليار، و5 مليارات ما بين صانع زوجة لله سبحانه والعياذ بالله أو ولدا، وهناك 3 مليارات خالصة. 3 مليار يعني 3000 مليون شخص يرزقهم ويعطيهم وهم يقولون أنت لست ربا. هل منع عنهم نواله؟ إنه الرزاق قبل أن يخلق من سيرزقه. الله من أسمائه الرزاق، من صفاته العظيمة ومن أسمائه الرزاق. الرزاق صفة له قبل أن يوجد من سيرزقه، سواء من إنسان أو حيوان أو كائن. سبحان الله العظيم، هو سبحانه وتعالى. ولذلك لما تحدثت الآيات عن الرزق تجد إخواننا الأطباء الحاضرين مهنتهم من الواجب هي محاربة رزقهم. من أين يرتزق الأطباء؟ من المرض أم من الصحة؟ من المرض. أنا لو صحيح البدن هل أذهب إلى عيادة الطبيب؟ مما يأكل الطبيب رزقه، السبب رزق الإيه؟ وجود الأمراض، صح ولا لا؟ ورغم ذلك
هو يحارب رزقه، رب العباد يرزقه ام يمنع عنه رزقه؟ انه يحول المريض الى ايه؟ الى صحيح. والصحة في صف رزق الطبيب ام ضد رزقه؟ هي ضد رزقه، لكن هو يحارب رزقه ورب العباد يرزقه.